المدرسة انباقت. بالله شالوها نقلوها هنا الكرفانات. زين. اصبحت ليلة ويوم الكرفانات ماكو، اختفت. بعد أي عطلة ربيعية يستأنف الدوام الرسمي للمدارس، لكن حال مدرسة الشهيد مصطفى على غير العادة، فاستفاق أهالي النهروان على أن المدرسة مبيوقة، آخر وجود لها قبل عطلة نصف السنة. مدرسة الشهيد مصطفى الكرفانية لم يعد لها أثر. يعني هسه هذا العراقيين دا يشوفوك، يعني معقولة دا تحكي لو ترى اللي دا تحكوه انتم تتحملون مسؤوليته. الحادثة جلل، الحادثة يعني دق ناقوس خطر بالتعليم. مئات الطلبة هنا في حي الجوادين يصبحون خارج مقاعد الدراسة، بينما المدارس الموجودة بعيدة عنهم لا تستوعب تلك الأعداد. المدرسة انباقت. بالله. صدقت الشاقة؟ لا ماكو شقة، هذا ظرفنا وهذا وقتنا اليوم. ايه؟ هاي دولتنا. ايه؟ ماكو شيء يعني تتعجب عليه. المدرسة انباقت. طبعا المدرسة انباقت. يعني المدرسة انبنت هنا بليلة وضحاها المدرسة ماكو. وين يعني؟ شنو يعني شنو ارتفعت للسماء؟